السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم سيدي عندنا واحد جوج ديال المقاطع على الجاموس البرازيلي اللي وصل للمغرب دفعة جديدة، وصلت تقريبا 2000. كنا درنا الفيديو الاول ملي وصلت الدفعة الاولى ب 2800 راس ديال البقر، جاموس برازيلي بين قوسين. اليوم سيدي كيدور واحد جوج ديال المقاطع في وسائل التواصل الاجتماعي بخصوص الدفعة اللي جات جديدة. المقطع الاول انا بعدا صدمني، انا في الاول شفت صورة فقط ديال واحد البقرة بين قوسين جاموسة. المهم ما علينا، انا فاش شفت الصورة الاولى انا قلت مستحيل تكون هاد البقرة هادي ما بين الدفعة اللي جات، مستحيل. قلت انا شي حد خدا الصورة من شي بلاصة اخرى، من شي فيديو اخر، من شي بلاصة اخرى، وبيربط بها الاحداث، بيطلع بها السوق. الا انني كنتفاجئ ان كاين فيديو كيوثق هاد اللحظة هادي اللي تخدات فيها الصورة. انا بعدا تصدمت، ترى راه اش هاد الشي غادي ياكلو المغاربة؟ هيكل عظمي، هيكل عظمي. ما عرفتش هادشي واش جاموس تاع البرازيل ولا حمار البحر ولا ما عرفت. الله يسمح لينا ما كنعيبوش في الخليقة ديال الله سبحانه وتعالى، ولكن راه بزاف. اش هادشي هذا جايبين المغاربة؟ واش هاد الناس كيفكروا بعقلهم؟ واش هاد الناس عندهم شي عقل كيفكروا به اصلا، ولا كيفكروا عا في الرباح ودفع للبشر؟ شي نقول لكم واحد القضية، شتي الا كلنا هاد البقر هذا، كنهضر على المغاربة، الا كلنا البقر تاع البرازيل رحنا بقر علال من الاخر. وانا غادي نوريكم الفيديو باش ما نبقاش حنهضر، حديتهم غزل، انا نخدم فيديو. دابا باش نحطكم في الصورة، دابا هاد الدفعة هادي وصلت للمغرب، هزوها بالكاميوات داوها لبرشيد او نواحي برشيد. المهم فاذا بهم واحد الوحدة كتنزل من الكاميو كتهرب كتبعد. دابا هاد الفيديو كامل على المحاولة ديال انهم يشدوها، ما عرفتش خايفين منها. والله الا تخاف منه هادشي، خصوصا فاش كتشوف ديك الاخبار اللي رايجه ديال حكا عندك لا يكون مريض، ايران قاطعت سميتو الاستيراد ديالو، الاردن قاطعات، الكويت قاطعات، الاتحاد الاوروبي مقاطع من شحال هذا. كاين اخبار على جنون البقر، كاين شركات ديال البرازيل تمنعوا من التصدير ديال هاد الجاموس هذا. كاين اللجان برازيليه كيقلبوا وكيدوروا في المزارع تما، على قال لك اسيدي الجودة ديال اللحوم ماشي هي هذيك. كاين اخبار تقول بلا راه اللحوم كيزيدوا فيها الكرتون وكيزيدوا فيها الرؤوس ديال الخنازير وكيزيدوا فيها بزاف ديال العيبات. داكشي في البرازيل ما صافيش، ما صافيش والله. الا هاد البرازيل الا عندها الزهر كيهرس الحجر. تخيل انت ملي حبسات اوروبا وحبسات الاردن وحبسات الكويت وحبسات بزاف ديال وايران، ملي حبسوا الاستيراد جا المغرب قال لهم اراو لينا سيدي، اراو لينا سيدي، مرحبا. نكملوا الفيديو. ها البقر ديال البرازيل اللي جابوا ليكم، ها هو، ها هي فراه هاربه بحال الناقة. والله ما كتبت يا ولدي، والله ما كتبت، والله الا بحال الناقة. شو الله يستر كي دايرة، شو الله يستر كي دايرة. لطيف لطيف لطيف. دابا واش هادي ياكلوها المغاربة؟ والله تحشوم هادشي اللي كدير هاد الحكومات، والله الا عيب، والله تا عيب هادشي. دابا هادي هي نستاهلوا ما احسن هادي. واسي اخنوش واسي عزيز، واش هادي هي تستاهل حسن ولا تستاهل الخير اودي السي عزيز؟ هادي هي اعاده التربية والا فلا. هانتوما واش تاكلوا مساخيط. دابا عرفتي راه بيلقاوها بالكاميوات باش ما تهربش من الجهة الاخرى. هادشي كاملين كيسدوا عليه باش يشدوه. ها هو قال السيد. وزيد زيد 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 وزيد زيد زيد هاي ثابت ثابت. الا جاية غتطلع على شي واحد سد علينا. والله الا الناس خايفين منها بالله. تم شوف دابا النظرة فيها، والسيد كتجي جهتو كيخاف منها، حسب الله ياكل منها هادي، ياكل اللحم ديال الناس هادي. الله يستر كي داير هادشي، يا ربي السلام. لطيف لطيف لطيف. يا ربي السلام. ها؟ كتقصد تجي عندك دابا ولا صافي تجي من هنا؟ ها؟ اش كي داير؟ الله يستر، شد الضلوع ديالها كي دايرين؟ ها؟ هذاك السيد اللي حداه كيسول ما عرف شنو هي، قال لي واش هذا بقر؟ يا ربي يا صاحبي، وانت والله الا كثرت الهم تضحك. مشكلة هي صح؟ والله شي مشكلة حق الله. شد الضلوع كي دايرين، شي حالة كي دايرين. هو غيشد دابا غيدير. بغا يدير هذيك اللعبة ديال كوبوي. دابا واحد خايف منها ما كانش يقرب لها، والاخر تيقول لك راه لذيذة. ها هو شدها. زيد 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 زيد. من هون من هون. ما باش يقول لنا شي واحد راه ماشي في المغرب ولا شي حاجة، راه ال réseau تيبان، راه شفتو كاميوات ديالنا كلشي ديالنا، باش ما يجيش شي واحد يقول لي لا راه الفيديو في كولومبيا. بحال بنادم يا خويا، غادا ما قلب، شوف باش ما يجيش من وراش. وهذا الفيديو الاخر، هذا الفيديو الاخر شو شي ياكلو. المهم باش نحطكم في الصورة، هذا راه نفس النوع اللي جا عندنا للمغرب. الفيديو واش مصور في المغرب ولا ما مصورش في المغرب انا ما عنديش الاكيد 100%، ولكن النوعية ديال البقر راه نفسها اللي جات عندنا للمغرب، باش نكونوا واضحين وباش نبقاو. والله الا تضرب في الكرتون بالله. خلاصة القول، درنا الفيديو الاول ودرنا الفيديو الثاني. البقر الجودة ديالو عيانة، العلف اللي كياكل في البرازيل العلف عيان. الطريقة باش كيطلعوه بصفة عامة طريقة فيها غش. بإمكانكم أنكم تبحثوا على هاد المعلومات اللي تنقولوا راه موجود، عاد دير عا في جوجل البقر البرازيلي أو الجاموس البرازيلي وقرا مع راسك. العلف اللي تياكل علف عيان. اللجان اللي كيدوروا بحال مثلا حنا تنقولوا مثلا وزارة الفلاحة، تما ما كاين الرشوة، ما كاينش التحكار، كاينش التحكار، تيعطيوهم علف عيان، كيطلعوهم بأبسط الإمكانيات، كلشي عيان كلشي. المهم هاد البقر اللي كيجي حاليا للمغرب راه السمعة ديالو مضروبة جدا. لو بغيتو تجربوه شغلكم هذا، راه لا مذاق زوين لا بنة لا فيتامينات. لا حتى شي حاجة. حتى اش كتسنى من البقرة هاد الضلوعه خارجين؟ اش كتسنى من البقرة كضرب الكارطون؟ اش كتسنى دير تربي بها الركابي؟ خلاصة القول، اللي علينا درناه، ولكم واسع النظر.